السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا باحسن الاحوال يا ربي. اليوم الحبيبات جبت لكم واحد الموديل جديد، وقبل ما نعطيكم الشرح ديال الفصاله هذا الموديل والخياطه ديالو، قبل بغيت نشكر جميع الناس. بغيت نشكر خوتنا الجزائريين، الله يكبر بكم. فيما كتدخلوا كتقولوا لي انا من الجزائر متابعه ديالك، مرحبا والف مرحبا بك الحبيبة ديالي وبالجزائريين كاملين، ومرحبا بالتوانسه ومرحبا بجميع الدول العربية المصريين، ومرحبا بالمغاربه على راسي من الفوق. منورين يا حبيبات في الفيديوهات ديولي. جبت لكم هذا الموديل حبيبات ديولي، ساهل وبسيط. دابا حنا ملي كنمشيو للسوق، عرفتي تصوري غاديين هازين بسطام ديال الفلوس ياك، وغاديين هازين التليفون في يدينا والقفه في يدينا، كنلقاو واحد الصعوبة كثيرة، ما تعرفي واش حطيتي التليفون ولا رميتيه ولا طاح لك ولا هادي. جبت انا بلا ما غادا نبقى ندير جوج بساطم، غنجيب بسطام واحدة. هاد السكاي هذا حبيبه ديالي انا جبتو على كبير، ما غاديش يعني ماشي صغيور غيهز لك الفلوس، يهز التليفون، غتكوني مرتاحة. هاد صيفط ليا انايا وبزاف السيدات جاراتي وبالعائله كيقول لك ولا صايبي لينا حنا اختي واحد، صايب لنا في هذا اللون، صايب لنا في هذا اللون. ايوا كلشي عجبهم. كان بسطام كديري فيه الفلوس، ديري فيه التليفون، ديري فيه la carte nationale، كديري فيه السوارت وكتخرجي. هاد البسطام حبيبه ديالي عندي هذا فيه هنا 12 ونص، هذه الطوفه 12 ونص، هذه 12 ونص، وعندي هنا 19 سنتيم، عندي 12 ونص سنتيم في العرض، وعندي 19 في الطول ياك حبيبات. ها نتوما يا البنات باش يبقى نقلب لكم هذا حيت شاد ليا الشعر، فهمتوا؟ هنايا الحبيبات ديولي هاد الضوفه هادي عندي فيها 15 ونص في العرض، وعندي هنا 19 ونص في الطول، يعني بحال الطول بحال الضوفه الاخرى غير مختلفين في العرض. وعندي هنا اختي هاد السنته هادي فيها 2 سنتيم في الطول في العرض، وعندي 19 سنتيم في الطول. عندنا جوج رويسات ديال السلسلة حيت غندير فيها جوج سلسلات، يعني غندير فيها الجهة اللي كدار فيها تليفون والجهة اللي كدار فيها الفلوس والسوارت. هنا عندي انا ال rouleau ديال السلسلة. هانتوما البنات انا ما كنبغيش نقطع السلسلة حتى كناخذ العبار، حتى هي غنستعمل جوج سلسلات، ولكن غنستعمل 19 على 19. انا نتمنى نكون كنعطيكم الامور منضبطة. عندي 19 على 19. هنا حبيبه ديولي هذا ال doublure، هذا ال doublure فيه حتى هو في العرض على حساب هاد الضوفه، فيه في العرض 12 سنتيم ونص. نتمنى البنات يكون واضح لكم هذا، راه والله تزوين البنات وغيعجبكم بزاف. وهنا بطبيعة الحال اللوينات اللي انا كنخدم هما هادو، شوفوا مزيان هادو هما اللوينات. دابا هادو النمرة مطلوبين. هذا راه سكاي شوية زايد في الثمن، هذا كيكون شوية زايد في الثمن، يعني السكاي ملي كنبغي نمشي نشري المترو كيكون زايد في الثمن. المهم حبيبات اليوم انايا حيت انا معروفين حنا كيكون الالوان كيكون اغلبية ال bleu marine وهذا والكحل مطلوبين بزاف في السوق، فانا غنجرب معكم هذا الموديل هذا. نتمنى البنات يعجبكم. ما تنساونيش حبيبات من ال like والاشتراك والتعليق ديالكم الزوينة، الله يكبر بكم حبيبات. واحد ال like وتعليق وشي commentaire زوين بحال وجهكم، ولا ما عجبتكمش الحاجة قولوها ليا انا مقبلاها عادي، مرحبا والف مرحبا على راسي من فوق منكم باش نتعلموا. راه حتى حنا ما زدناش معلمين، راه يلا كنقول بسم الله غادي في الطريق. هذا الموديل هذا راه ساهل وبسيط البنات وغيعجبكم بزاف ومطلوب في السوق حتى هو، لان كاع العيالات كيبغيو شي السوق كيبغيو هذا. يلا حبيبات ديالي تعالوا معايا المرحلة ديال الخياطة ونكملوا الفيديو ان شاء الله. هانتوما البنات انا دابا غادي نمشي هنا باش نخيطوا. عندي ضروري السكاي كما قلت لكم، الزيت ديال الماكينة. وقف امير. هانتوما يا البنات انا حطيت الضوء على السلسلة، ضروري الزيت كما قلت لكم من السكاي. بسم الله ديروا la rythmo. بعض السيدات كيقولوا لي كتمشي بالزربه، ها انتوما دابا غندير ال doublure والسينته. كنديروا ديما ال doublure هكا، تبعوا وكنجيبوا السينته. دابا عاوتاني غندير سلسلة واحدة اخرى. هانتوما نجيب السلسلة هنا وكندير سميتو هادي السنت على السلسلة وكنمشي معها. دابا غادا نقطع البنات هادشي وعاد نرجع معكم التركاب ديال الضوفه الاخرى. شوفوا البنات دابا انايا كملت هادو ياك. دابا غادا ندير الضوفه الكبيرة كنخليها هي الاخرى. كنحط ضروري جيبي القنت على القنت باش يبقى مقاد، ما يجيش يتفاوت لك الضوفات. ضروري ايوا نمشي. نتمنى البنات يكون واضح لكم الفيديو. شوفوا مزيان كيفاش جاو. دابا انا غادي نركب السناسل في اتجاه واحد بجوج وعاد نمونطي هذا نمونطي البسطام. هانتوما يا البنات انا ركبت السناسل، ركبتهم. دابا غادي نقلب بحال ما هكا، نحاول ضروري تكون السلسلة مقاده ونبداو باش الخدمة تجي مقاده وتجي مزيانه. في هاد البلاصة حاولوا تكرروا الخدمة مزيان باش تجي الخدمة مزيانه. عاوتاني هانتوما البنات انا غادا نقلبو دابايا، نقلب البسطام باش يبان لكم. ولكن دابا هنا قبل ما نقلبو غنزيد واحد هذاك ال doublure من هنا و doublure من هنا باش البسطام ما يتحلش مع المدة، ما يتحلش الناس. هانتوما البنات هذا ال doublure نفس ال doublure، نفس هاد ال doublure كنقطع منه العبار اللي بغيت انايا، فهمتوا؟ انا غادي نجيب من هنا صافي، وداك اللي زيد نقطعوه. عاوتاني ندوزو للجهة الاخرى نفس الطريقة باش البسطام ما يبقاش يتحل. تعرفوا مع المدة كيبدا يتحل البسطام. باش يبان لكم واضح مزيان. هنا ثاني غندير نفس الطريقة، يكون ناخذ العبار مثلا الطول هانتوما. ساهله البنات ملي كنبغيو ناخذوا هاد العبار ديال البسطام ال doublure باش نخيطوا الجناب، يكون شوية كبير هذا. نعم هانتوما هذا باش كتجي الخدمة متقونه ومزيانه، فهمتوني؟ وضح ليا بحال ما هكا الله. باش ملي كتوري هاد الخدمة لل client كيعجبهم. شوفوا مزيان. دابا انا غادا نجمع هاد القنيت من هنا وهاد القنيت من هنا حتى هوايا. البنات كناخذ غير واحد نص سنتيم فقط باش ما ناكلش من سميتو البسطام بزاف. صافي نص سنتيم هكا ونص سنتيم هكا. كنقاد هاد التقويره هادي كنقادها صافي. نص سنتيم باش يبان مزيان. صافي البنات، شوفوا مزيان الخدمة ديال هذا كتكون مطحونه البنات، لان ملي كنبغيو ندفعوا السلعة خاصك الدفعة تكون مزيانه. ها دابا غنقلبوه ونشوفوا الشكل ديالو النهائي على قولة الله اكبر. هانتوما البنات شوفوا كيفاش جا. هانتوما البنات هذا هنا كنديروا فيه الفلوس، كارطات اللي هذيك la carte nationale ولا les cartes guichet ولا السوارت. وهنا البنات تليفون، هانتوما مزيان شوفوا كيفاش كيجي زوين، راه في عده الوان. هذا البنات هذا باش كنبيعوا انا البنات كنبيعوا ب 25 درهم، فهمتيني، يعني كندفعوا 25 درهم، حتى 20 درهم مالين المحلات. المهم الثمن كيكون زوين مناسب، على توصل حتى 30 درهم الا بغيت يعني نديرو مثلا كبر منه شوية كيوصل 30 درهم. نتوما شفتوا كيفاش راه كيهز. نتمنى البنات هذا الفيديو هذا يعجبكم، ما تنسونيش من اللايك والاشتراك البنات والتعاليق ديالكم الزوينة، وشكرا لكم بزاف. الله يرحم لكم الوالدين جميع الناس اللي كيتابعوا الفيديوهات ديالي، وبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل لجميع الناس. وكنتمنى لكم التوفيق، ونشوفكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا بسلامه عليكم.